استخدام. انا كنت داخله هنا فرفوشه وحلوه وجميله وطعمه وصغنطوطه والحياه حلوه. والله العظيم وحشتني. ازاي لا قولوا زي زمان خلاص. لا هي حلوه طلعت كده خلاص، فرقت مع نفسي انا. المهم دلوقتي انا كنت عايزه اقول لكم ان انا عايزين نطلع فريقين، فريق الاغنياء وفريق الفقراء، لكن انا هغير الاسم. كل ما عادت معانا اساسا. هغير الاسم ده، فريق الناس اللي مش بتفهم قوي وفريق الناس اللي بتفهم. مطر يعني شويه شوربه عدس، ده هزار، ده اسمه لعب في الثوابت. مطر يعني ايه مطر اخش اكل سندوتش شاورما؟ شوف يعني العيال كده فرفه. بعدنا الفكره بنشر هدوم فما فكرت ان الدنيا بتشتي بس. انت ما جبتليش عيش طريق؟ طب كل معاها بقى. لا كل منهم. حسيت بيه انا. ايوه بقى. ازيكم عاملين ايه؟ والله لك وحشه كبيره قوي. لسه بردان. اي بالله. لكن ده بقى بص ده كيف طبقك بقى؟ عسل ليمون هنا؟ هنا هي قاطعه هنا عسل هنا. انت هتاخد الليمونه اللي بتاعتي؟ اهي. قاطعه معلقه. والله العظيم يا رب. كمان غلبانه ما عندكش ليمونه عصريه. بص انا مش هرد عليك، انا عايزاكم تنزلوا دلوقتي حالا تكتبوا في الشارع. الكومنتات تاكلوا مع نشوه ولا تاكلوا معاهم. ما انا هاكل معاك. مستحيل حد يقول معاه. لا والله انا هاكل طب معاك. ماشي اهو هنشوف. هتراقب الكومنتات؟ ماشي احنا هنخش نراقب والله الكومنتات كلنا واشوف مين فينا اللي بيفهم في الاكل. انا بحب كل الاكل وباكل كل الاكل. الاكله الوحيده اللي ما باكلهاش اللي هي بتاكلها شوربه العدس. طحنا هنا سموا بالله ولا والله خطير. ما انا تعبه نفسي لما اعمل كده اهو زي الاتراك. هو ده ايه بقى؟ وريني ده بص صدر فرخه. دي بتحطها كده اهو وما بتمدش ايدك عليها عشان ده مش طبق. ده تبقى انت فاهم يعني. يعني ده ستريبس ده ولا كايزر ولا ده ستريبس. ده صدور. بعمل ستريبس. لا في حته تانية، انا في حته تانية بص السندوتش بتاعنا مش جنب الناس التانية. وقالوا سندوتش هنا. بصوا يا نانو، يعني نانو يا جماعه ما بتظهرش، يعني ما بتحبش تاكل قدام التصوير كتير عشان هي بتتحرق. ليه؟ لان هي رقيقه. بصوا بقى سندوتش الرقيقه، بص وريهم بقى، اطلع كده وريهم السندوتش الرقيقه عامل ازاي. شفتوا الرقه بتاعتنا؟ يا ريتك ظهرتي وقفلت وعملت كده. قمه الرق. الجيران بيتخانقوا في خناقه تحت في الشارع النهارده، كان نفسي اعرفها بس كنت بطبخ. فين؟ في الشارع هنا؟ تبقى كنت بتشوفها عليهم ليه؟ لا انا كنت عايزه اتفرج عليها. الله بامانه اكله خطيره. الحموات لما خطيبتي مثلا بتيجي هنا. حماتك يعني مالها عملت فيك يا حماتك؟ لا يعني حمات خطيبتي اللي هو انت. لما خطيبتي المفروض تروح لحماتها، المفروض يكونوا مجهزين الاكل من بدري مش عارف ايه. امبارح خطيبتي جت هنا هي اللي قعدت تحشي. ما شاء الله هي اللي مغدينا امبارح. وجبنا على طول. عشان كده اكيد حرق. لا بس الشاورما بتاعت خطيبته بصراحه لو جيت اقارنها بالشاورما دي، خطيبته احلى واحده بتعرف تاكل شاورما. هي كل ما يخص خطيبته بالاكل هي بتاكله، لكن تعمله لا. هي بتبتدي تدريجيا. هي بتتعلم من بدايه ان هي ايه، بتتعلم تاكل، وبعد ما تتعلم تاكل تبدا تطبخ بقى ان شاء الله. اقسم بالله خطير. انت لسه سندوتش عشان انت لسه راجع سندوتش. فين ده؟ غمس احسن. تغمس ولا اعمل لك؟ لا غمس. هنا علي بصراحه مالوش في السندوتشات. علي بيشربش شاي، بس احنا عندنا والله جميع الكوبايات. ارخم حاجه في الدنيا السندوتشات. الناس الشغل بقى كفايه انا معايا. طب بتزوق ايدي كده ليه؟ يعني قدام الكباب يا خي. ده خناقه بجد. احلف من اكل. ما تدخلش. بصوا بقى اعرفكم ان هو ما بيعرفش ياكل. 3/4 رغيف عيش قد كده اخذ بيها لحمه. لا مليها والله. مش اكل. ما هو دي الحركه اللي بقى ان انا احسس اللي قدامي ان هي ما اكلتش. عارف انت الناس دي؟ مش اكل. خليه بس الطبق اللي انت قاعده معانا بيه. ما انتش محروق. انتوا عارفين عامله منه كميات دي؟ والله شويه شوربه في كهين. صح ولا ايه يا نشوى؟ خليك معاها بقى. عامله حله قد كده
يعني ايه فاكهه؟ تبع الفاكهه؟ لا حلوه. دي شويه شوربه فاكهه يا جماعه، اللي داخل ما يعرفش دي شوربه ايه؟ لسان عصفور. شوربه بط. عدس. انا عمري ما اكلت العدس بالتوست والحاجات دي. كنت في التوست. والله ان امبارح كان امبارح صح؟ دخلت مكان انا ونشوى ناكل فيه، والله هو حلو يعني مكان حلو. اسمه ظهر والكومنتات كتبت ان عارفين اسمه. بس والله الناس كويسه. ماشي. لا هو والله حلو، بس هو عالي يعني، بيبقى المطاعم بقت غاليه يعني. يعني احنا قعدنا انا ونشوى كلنا يعني طلبنا كوبايتين كابتشينو وحاجات هي يعني مش متغدين بره يعني. مطعم رحت بسعر غدا غالي. هي نشوى صح؟ بسعر غدا غالي. ده امبارح احنا مروحين انا وسلمى وقعد يحكي لي دافعين كذا والله بقيت قدام البيت ان احنا بكره. عملوا ما هي عارفه. خلاص يا بابا خلاص تمام. ما هي الزحمه دافعين. عارف انت لما تقول لعلي خلاص تعالي تغمزه يقوم قايل تاني وزي ابراهيم، اقول له ابراهيم ما تبصش يا ابراهيم. ليه؟ فين؟ مين؟ يا ابراهيم عامله لك مفاجاه، غمض عينك يا ابراهيم. عملوا بقى بس هو مش اللي هو الغالي يعني عادي يعني، ما لا ده يوم راح تاني. ده بيرمي ليك بحيث ان هي لو قالت لك تعالى نخرج تبقى فاهم تبقى ان فاهم احنا ان احنا على قرطه. ان احنا هنتضايق من ايصال الفلوس. قلت له نام. قلت لك يا اخويا الله يرحمك كنت خارجه معاكم وسبتني اجيب لكم الحاجات وهدوم العيد واخدتها ورحت عزمتها على عصير مانجا هي واختها. هو انا انساه؟ ما كنتش ماشيه معانا، مش كنت مشيتي. ماشي شاطر. ماشي قول تاني. انت ما كنتش ماشيه معانا ساعتها. اصل ابوك حاجه بالك، ابوك هو اللي بيمنتج. ما هو النص ده مش جاي انا مش هشتري الحاجات ابوك اللي بيمنتج ويطلعنا. بص ما تتخيلش ما كنتش ماشيه معاكم، ما انت استنتني يا اخويا. لا حول. ليه ساكته؟ هو امير كان على دلوقتي هنا نقطه هنا. هتقربها له صح؟ ما اعرفش اقرب. الحمد لله، ده نعمه من عند ربنا. ولا بيعرف يوصل. والله دي نعمه من عند ايام خطوبتي كنا قاعدين بقى ونشوى في الكوشه. المهم حد قريبي فقعد بياكل نانو قاعد بياكل فبياكل جاتوه. حد قريبي قاعد بياكل بس مش جاتوه. قريب قوي. فحته جاتوهيه متلازقه في الحته دي. والله يا ناس اقسم بالله هسقرها. قام شديدها. بيسيبوا بيه ناس. واللي بيصور بقى ناس استغرب المنظر فقام قرب. بنت حبيبتي يا جبره بخاطري. عارفه يفردوا مكسر اما قربها. بس كانت ناقصه مره. على فكره انت عندك حق بتبقى فعلا بقى، عشان كده مزوده ليمون. بس في الطبق التاني ان شاء الله بتاع بالليل هحط ملح. انت هتاكل تاني بالليل؟ عيش صح؟ بنتي شويه ما اكل. بنتي الوحيده، ما هي ده اصلا ربع جنيه. بنتي الوحيده اللي بتفهم. والله كلها بتتكلم. تعالي بقى الموضوع كنا عايزين كلكم تاكلوا من الطبق. نرمين بتحب اللي صح؟ نادين عايزين لها طبق من غير بصل. هوريك حاجه انا تجربيها. نادين اخذ السفيان تكشف بس عليه. بصل. لا الولد مأنون كده خدي المعلقه. ما هوش عاجبني. المعلقه. فهم قالت لها بقول لك ايه خدها كده وروح للدكتور يكشف عليه بتاعه. راح تكشف بقى. لا الدكتور ده هو دكتور شاطر قوي، بس بيبقى ياخدها كلها بقى في واحده. هو الدكتور ده كمان عنده زحمه. بيبقى عنده زحمه عشان شاطر، هو ده عيبه. بس بصراحه انا ما عندوش حجز. ما بقتنعش بدكتور الا الدكتور بتاع اللي سفيان بروح له ده. يعني ساعات كنت اروح مع نادين ما يرضاش يكتب اعلان، يقول لي الولد كويس الولد حلو زي الفل خدوه وروح. طب يا عم اكتب اي حاجه. يقول انا هو الشطاره ان اكتب لك علاجات. حد تاني بقى تلاقيه ماسك روشته نشوه كاتبها قد كده. اتجنن انا بقى. نشوه خايفه ان انا اقع بكلمه. بس الناس كلها خير وبركه. اصل والله الدكتور اللي بيعمل فرق معانا برضه. والله؟ لا بس هو طيب. يا اولاد الدنيا بتفكر امي اعملي الشغل بتاعها. نعم. انا مش عايز. نفسي انا كنت طلعت ارحم هم متخيلين دلوقتي الخيال العلمي بتاعهم وانا بتصوير. تاكل بشيكه السكين. ايوه انا بتاكل بالكارنيه. بس كده ازاي حاجه ساعه كبيره. عايزه اقول لكم الحاجات اللي علي ما بيحبهاش وممكن تبقى قاعده عامله كده. انت لسه فاكره يا نشوه؟ واكتر حاجه ان علي ما يحبهاش لو قال لك هات رغيف عيش مثلا اديتني اثنين. وهو معطيله 2
يبقى بالنسبه لعلي كدمة. والله العظيم بالنسبه لعلي كده انت يعني ايه كده عصبت ما اعرفش. طب اشمعنى؟ من الحاجات اللي تضايق علي. طب ما كملها حلو بقى. يعني ابويا بيتضايق من دي؟ اه يعني انا كنت بيتضايق من دي؟ ايوه لو التصوير شغال كنت قلت الكلام ده مين؟ كان قاعد والله قام ما عادش قاعد معاه. هو علي دي حاجات معينه ما يجي ياكل يعني ممكن هو علي يعني مش منظم في حياته العمليه العاديه. انت عارف اللي يضايقني برضه انا شويه لو انا راكب ميكروباص وحد قاعد ياكل ليه؟ يا ليه فاتجنن. والالخم بقى لو ماسك بقى فضه في ايده وقاعد سرحان وعاملهم كده. بيتعصب. بتخنق. علي في حاجات كده تضايقه. في حاجات تضايقه؟ هو عموما بيتضايق. ليه بقى؟ ليه ولاد بعد سن ال60 الراجل بيبقى بيتضايق 65 بتصغرني. بقى بجد والله. يعني انا لو انت سالتيني نشوى انت ليه متضايقه اقول لك انا متضايقه. عندي. لا انا مش متضايقه عشان حاجه، انا متضايقه يا ولاد سوء استخدام. انا كنت داخله هنا فرفوشه وحلوه وجميله وطعمه وصغنطوطه والحياه حلوه، فانا فجاه دلوقتي بقى وشي متضايق ليه؟ سوء استخدام. ما هوش عشان انا الثلاث خلق دي الاربع خلق 6 خلق اللي حواليا هبقى مبسوطه. تخيلي بصي في المنظر. شوفيان انا قلت بصوا ده منظر تبقي فرحانه وانت عايشه معاه في قلب البيت. ده بيقوم من النوم قبل ما يقول لي صباح الخير. بينام تاني. ده بيقوم من النوم قبل ما يقول لي. لا اولا هو بيقوم من النوم بيعمل نفسه نايم 3 ساعات ما بتسمعيش غير والله العظيم. يعني بيقوم من النوم ما تفهمش بيجيبها منين، بيجيب سلمى منين. يقعدوا يحكوا 3 ساعات تخش له بعدين معايا انا ببقى سامعاه بره. يا ماما بتقعد تقول لي قوم افطر ولا انا مش جاي لي نفسي. ما لا والله لو تقوم تفطر مش عارف ايه وكده. بجد؟ لما تقوم تفطرك بقى بالمره. اصل هي خطيبته بتصحى بدري، بتصحى اصل انا عرفت اليوم بتاعها. بتصحى بدري تقوم تعمل لنفسها ايه عشان سندوتش ايه؟ جبنه رومي. سندوتش جبنه رومي وكوبايه شاي. الحاجه اللي انا مستغربه لها قوي والبطل فيكم المعلم العبقري اللي هيفهم. البصل ده انا كنت حاطاه في النص هنا. مشى كده ازاي؟ انت بتاكلي من هنا فده عامل زي الفرقعه اللي في الترعه، كل ما تشد الميه كده فهو بيجي عليك بيترمى عليك كده. فرقعه في الترقه؟ الترعه انا ما بحبهاش. انا دلوقتي انا كرهتها اكتر والله. بس عظمه. ده الشاورما الاكل الحلو. هو مشكلتي بس بالعكس بقاله فتره اما باكله عايزه معاه لبن رايب، عايزه معاه زبادي، بقى بحس ان انا هنا تعبت. كل يوم وانتم طيبين. كل ساعه. وعود علينا وعليكم الايام بخير يا رب. السلام عليكم. وناسف على التاخير. والسلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.